السلام عليكم خونا، الله يعطيك الخير، جوز لنا هذا ال message في سبيل الله. حبيبنا، كاين هاد supermarket كازا هادي. Bon، رانا في Alger هنايا، طريق فوردلو اللي يروح لباب الزوار ولا بنا vers Alger Plage. كاينه هاد ال boulangerie راهي فاتحة فيها. الشيء اللي يلفت الانتباه خو، اسمح لي العزيز حبيبي، 12 000 خبز تيبانا، تيبانا خبز normal 12,000، اقسم لك بالله غير 12 000. جوزنا ال message هذا. هذا شحال وليدو؟ دقيقة برك، هذا شحال قلت لي؟ هذا 5000. هذا 5000 الخبزه. هذا 12500. هذاك 12,500، شحال فيه؟ خمسة. خمسة صح. وهذاك وليدي؟ هذا 3000. 3000 الخبزه. هذا كاين تاع 12 000، كاين تاع 15000. دقيقة وليدي برك، 12 000 الخبزه. 12 000 الخبزة هذه. اه. 15000 الخبزة. و 15 000 الخبزة هذيك، très bien. والزيتون 6000. هذاك 6000 الخبزة. وشعير 6000. اه. لا، هذه 5000، هذه 4000. D'accord. هذه 6000 وهذه 6000. D'accord وليدي، تعيش. عندكم ال labo لهنايا ولا تجيبوا ailleurs هنايا؟ هاي d'accord وليدي، تعيش. Bon، هاوليك العزيز، راني ما حبيتش نكوبي la vidéo باش تشوف هذا. راك شفت كاع واش كاين واش ما كاش. هاي لك وين دخلها لهنايا. سامحني برك نروح اسمح لي طولت عليك الفيديو شويه. Bon، هاي لك، voilà العزيز.